بابي الأكل صار جاهز. بابا كلي انتي، أنا مالي نفس. شو بو؟ لسه قبل شوي سألني قال لي شو عاملة غدا؟ كان جوعان. العمى، ايش وصار الكذب عينك عينك، العالم ما عاد استحيت. الو، ايه فريدة، ماني فاضي اليوم، ماني فاضي. انت عم تفهمي علي؟ عم قول ماني فاضي. اهلين لؤي، انا منيحة الحمد لله، وانت كيفك؟ ايه الحمد لله. إيه لا ما عندي مانع، أهلا وسهلا، بس مو فورا، شوي تانية. إيه تمام. أنا برأيي هلأ تعال عنده بس تعرف عليه، وبعدين أنا وياك منخطط شو لازم نقول له. تمام. يلا أهلا وسهلا، أنا ناطرتك. bye bye. لازم خبر بابا مشان ما يطلع من البيت. شو بدي أقول له؟ بقول له انه في شخص حابب يتعرف عليك. بعدين يا عمر انت هديك المرة مهدتي له انه في واحد بده يطلبك.